السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالأحبة، على السلامة، أهلا وسهلا. أهلا أهلا أهلا. والله مسمكة الصخرة السوداء فرع. الله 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 الله. الملكة على الملكة، غير هذه اللي غالية اليوم، كلشي عندي رخيص. عيط الحسين، عيط الحسين، قول له راه live، عيط له. Voilà. هي normalement او 50، بصح كيف تلونسيت له السومه هذيك معليش، normalement او 50 كيف تلونسيت له السومه هذيك معليش. ماشي مشكل. لا لا راضي راضي وفرحان بعد. ربي الله يحفظك. الله يحفظك بابا، مرحبا بك. ها الملك يا خويا، قانون la pièce قانون ما شاء الله. اطلعوا حبه حبه، 57 مشاهد، مرحبا بكم. سيدو مدريد اروح ال prix اللي تحب ندير لك خويا. اهلا بخاوتنا. ها les espadons، ها ابو سيف. الناس اللي ما لحقتش البارح انا وعدتكم باذن الله في الهاتف، ما حبيتش لونسيها في الفيسبوك، ما كنتش متاكد. ها les espadons عاود حضر. Bon زادوا لنا 10,000 في الجملة خاوتنا. كي شوف الحوت خلاص تعرف. لازم نزيدوا 10,000، المهم زادوا 10,000 نزيد كاش 15,000، 10 ب 10. شوف خويا يونس، شو des dorades sauvages méditerranéennes حاجة شابه. اعطي له شوية شوية لعمرك، اعطي له الله اللي فيه ونقي له حاجة شابه. Les espadons en tranche، les espadons en pièces. عندي سومه هبال في الليمون، صدقوني يا اخواني، سومه جملة وزيادة. ها حميد اخويا، شفت الليمون بالسومه هذه قبل؟ ها voilà، اطلعوا حبه حبه. عبد الله رمضان، ايه ال 400 غرام اروح 150,000 ال 400 غرام عبد الله. عفوا سمحوا لي شوية. مرحبا اسامة، نعطيك بزاف ماشي شوية. رضوان اشتي، عليكم السلام ورحمة الله، على السلامة خاوتنا. La pièce mérou، la pièce dentée، pièce de pagre، dorade sauvage، le thon en pièces et en tranche، espadon واحد 10 كيلو فيها في la pièce يكون فيها اكثر. ايه هكذا بين 13 و 14 هذه. Espadon حي قلب الحبة، اطلعوا حبه حبه خاوتنا. Voilà، عيط لي الحسين، عيط لي هنا نكوبيلو، عيط له مسمكه تاع الكرمة. شكرا ياسين، وعليكم السلام. علي مروان ريح معنا دوك نروحوا الكريفات. عندي la blanche، عندي la rouge. خاوتنا هنلحقوا حبه حبه. 100,000 ليمون، 100,000 ما كانش بزاف خاوتي. سمحوا لي راني مع الكحه هذه. عاد الزرايبي، وعليكم السلام. Courage courage عبد الله رمضان، هيا نديروها 300,000 هذه على هذه. يا روح روح الحاج حموز، راح نعيط لك وما خفت تكون مازال راقد. ضربت في البيار حتى كرهت وعاودت وليت ما بقاش ونستاسيوني. توفيق السلام صمد باطل. انا في ولاد موسى cosmétique ايا beauty. خاوتنا الليمون 1000 دينار، 100,000 الكيلو. صدقوني اخواني سعر جملة. شحال عندك من حبه هنا ليمون؟ حصيته كامل؟ كاين شحال 6 9 كاين 15 حبه كلش. Voilà. صباح النور خاوتنا، مرحبا بكم وعلى سلامتكم واهلا وسهلا. شحال عنده ميزان global؟ شحال؟ شحال ديال ال total تاعو؟ معليش فيها espadon ماشي 280,000 هذاك بابا، 200,000 2000 دينار. درت له برومو بابا، درت له promo profite. البارح كان 280,000 الصباح، ومن بعد العشرة تاخذ promotion 190,000، اليوم 200,000 2000 دينار. كاين كل خير خاوتنا اليوم، مرحبا بكم اهلا وسهلا. Le petit merlan، ال chien de mer، ال brochet، pageot، ليمون، la sole، dorade grise، veilleuse، mustelle noire، هذا ال corbeau، المرصيد، ال poulpe، poulpe حي، poulpe حي، ها تي poulpe، ها la couleur هي تاعو. بارك فيك رمضان، مرحبا بكم خاوتنا. سيحو خليك من ال dorade sauvage، نروح الحوت تاع l'affaire. Comment pour le limon؟ الليمون 100,000 الكيلو خويا، فيها 2 كيلو، 2 كيلو ورطل 100. شفت الليمون ب 1000 دينار avant، ها 1000 دينار خويا. ربي يجازيك، شافني صايم خويا، حكمتني شوية الدوخه، راح يجيب لي. جبت حاجه. ذكرتني كي فيديو تاع الصديق هذاك اللي مخلص صاحبه في ال vélo. مخلص هذا. مخلص. ها وشنو؟ الحلوة، جابت الحلوة يا غاية، ما شاء الله عليك يا خويا. فيك فيك، راني مريض اليامات، خليك يريح. مرحبا رمضان عبد الله، صباح الخير خويا حمزة طوطويس، مرحبا شيخ كريم عودا حميدا، مرحبا بك يا خويا. راحت وما ديتناش معاك، mais معليش، مازال الايام. ارواح رضوان استي، قلع قلع، يبارك فيه نوح يحيى. اروح فتح لنا في حجوط ناس تيفازا، ربي يحفظكم. نروحوا جهة Alger ان شاء الله، ماناش عارفين وين بالضبط. الشيخ عمر قال لك فتحوا لنا جهة Alger، نفتحوا الشيخ عمر يخدم جهة Alger. موصلي محمد، وعليكم السلام. ها طلعوا حبه حبه. كالامار كبير خويا موجود، وشحال؟ دوك نقول لك نوع. اجبد لي الكالامار تاع الصناره، ها راهو خويا، ها الكالامار خشين عليه حبه. ها شوف خويا، هاولي ها الليمون هذاك. المهم لو وفقني ربي خوتي العشية عندي les moules شابين بسومه شابه، les clovisses، l'haricot de mer، اللوبيا، ال pistache كما يقول خونا البوسعادي. تاكل فيها، تصورت معاك تاكل فيها. voilà ليلو، واش بيها JSK؟ واش جابها لهنا؟ ما ثم عند السطاد تاع JSK غير صارت لي كارثة يا خوتي، ربي يستر برك. الحمد لله جيت بطال البارح السباط نتاعي هيدا عبد الكريم. livraison ما نخدمش نبيل تركي. poulpe 80,000، 80,000 ال poulpe فيتشانزو. خويا الطلياني مرحبا بك، ربي يحفظك عبد الكريم. حمزاوي خويا اسامة بوكحال مرحبا بك. طاح السوق تاع السبادون خويا عزيز، انا كي نقول لك طاح السوق صح طاح السوق. نعم عندهم كريفات، عندهم كريفات في فيكي. voilà rouge، هاي شو موسى روجي، جبنا plaque تاع ال prix وروح. روجي عندك تاع 180، جيب لي تاع 180 وخلي تاع 130، ما بقاش بزاف منه. هيا 130 mille، 130 mille هذا خاوتنا بقى فيه 4 5 كيلو. انا تحب ت profiter، هذا في روجي سلعه وسومه. وتحيا الناس ولاد موسى من دخله للخرجه، واكد لي بالخصوص خويا مسعود بوكحال، تحية خالصة لخويا مسعود بوكحال. اروح القبة خونا حمزة، ممكن محمد بوسنه القبة واسمها عين نعجة تنساعدكم. علاه عمر قال لك تحية تما، حبي يعدد تما عمر. دار البيضاء، لا لا اذا هنا هاو الكالامار خونا سقساني على الكالامار. كالامار قلب الحبة، عيط لك فايبر يديه ما يديهش دبر راسو. الحمد لله كي خرجت السلامة، الحمد لله ليلو خويا الله يبارك فيك. عندي بزاف ما زرتكش. مرحبا حسين خشين، مرحبا خويا، ما يكونك حنين كنا بالخشانه خويا. ها langouste، هادي langouste خاوتنا، ها هاي langouste قلب الحبة ويا بابا. المشتال سلعه وسومه. موسى مشتال وحده voilà، لازم تخلينا شوية الصف. سفيان ميلانو لازم. وين راه les espadons في ولاد موسى؟ كاين partout. ناس لو ساندي مرحبا عبد النور وسيم، وين تيسرت هذاك هو. رانا نصلوا الاستخارة ونعملوا في الاستشارة وربي يجيبها لنا في الصواب ان شاء الله. les moules مازال ما ندخلوش جمل، ما يكونوا 100,000 الليمون خويا ابراهيم 100,000. ولاد موسى كل حاجة بالسومه، même اللي يبيع صوالح تاع الزواوش الحيوانات يا واحد ما نهضر عليك. عندنا شوف كاين عندنا animalerie تاع خويا اسمك ابراهيم، سلعه وسومه، كروكات، المواكل تاع القطوط، كلش. ها كاين من هنا 130,000 هاولي سبك 130 بابا كان 150. ايه وشنو هذا؟ خير منه هذا. حسب لك 130 بابا، بعتو 150 160. اسماعيل هافانا الميستال نحسب لك، راني قلت لك السومه 140,000 كي هو كي السيفيا كيما حسبت البابا هنا. اليوم 140 ما بديتها بالحاج ولا غنكملها في 140، كانت في 150 ها 140 يلا يا كمال voilà. فال الخير على الجماعة على ايديا. امين يا بابا، ربي يحفظك. ان شاء الله بابا، ربي يحفظك. ها le petit merlan، ها merlan friture، ها حبه ليمون، ها خاطيك خاطيك، صافي عليك. ها حبه ليمون 2 كيلو ورطل، ها 258 pièce، توكل عائلة تاع خمس عباد سته. رحمتك، يلا تاكل شبعه، ماشي غير تاكل. prix تاع ميستا 140. سفيان بشكري 140 خويا، مرحبا. محمد سفيان شباطه، 200 مشاهد. خاوتي عملوا les partages، عاونوا خوكم حمزه، انا قاعد نعاون في خاوتي. 130 الف دولار، 130 mille دولار، 130 mille. وعليكم السلام ورحمة الله. واش ميستر؟ voilà 140 الف اخي، حم والديك خويا. ال petit merlan حسبوا 120 mille يا اخي، 120 mille petit merlan سيحو، 120 mille خويا، 120 la pièce. les dentis خاوتي مع les merlans مع les badèches 190 الف، هنا كاع ب 190 الف. اسمع، حسب كلش 190 بال pagre بال dentis بال merlu. هيدا هيدا، هذا كان 240 تحت، voilà 190 الف. ها هذه لا لا، هذه مولاها مسمومة خاوتي، كان نقول لكم شي حسبها لي تهربوا. voilà espadon حيه، قلت en pièce et en tranche، والليمون par pièce، حبه تاع 2 كيلو حتى 3 كيلو. مرحبا بالاحبه وعلى السلامة واهلا وسهلا. ليمون، espadon، thon، merlu، dorade، pagre، dentis، mustelle، rouget de roche. جبت لي rouget تاع 180 باش نديرو la différence تاع 130. تعيش خويا، جيب في كفك 2 كيلو 3 كيلو تسمى تسطالي. ها la dorade 130 mille، langouste، rouget moyen شبيب 130 mille، merlan local قلب الحبة 220 mille هو الكالامار الخشين. les clovisses حاجة قليله. هذا واش مازال clovisses؟ هذا واش مازال clovisses خويا؟ السلام، مرحبا، live داخل live خويا. اهلا بحبيبي، لاباس اخي؟ واش جيت معول؟ دخلت معول شفتك. سبع عائلات هذيك. تاع هاي لك، جبد له حبه ليمون شابه من هنا خويا. petit merlan، dorade كاين في الفيكي سيحو خويا، كاين. الفروع نقسموا الحوت بالتساوي، غير الا شفنا السومه خلصت او السلعة خلصت في احد الفروع نقلوا من فرع لفرع. هاي la lotte، ها ال phocéenne، phocéenne 50000 ياك. انا filet، هذا filet تاع ليمو، ها une pièce ليمو راحت filet. الله خوتنا، تلقاو ال prix، تلقاو l'accueil، تلقاو ال service، او الحوت منقي ومقسوم bien comme il faut. هذا rouget شباب، ها هذا 1800، 250، هذا 180 وهذا 130. ها calive حرت، كل شيء حي خوتنا. ها سامحني، خدموا لك خويا sur place، خدموها لك وحده. voilà mustelle noire هنا، ال poulpe ب 80000 ياك، ماشي 90. les stars صار شباب مع ماربري. وراي l'ombrine هذيك، وراي l'ombrine. وين جبت dorade؟ 130 تباعت، الصحة على مالها. ليمون كاين في الفيكي يا اخي، كاين. ال mustelle 140 فوزي، 140 mille mustelle. الله يبارك خويا، عجب السوق. سفيان سكالا، الله يبارك فيك. او خاوتنا ال mustelle حي 140 mille، مش 180 ومش 160 مش 170 مش حتى 150، 140. voilà les pièces merlu، pièce badèche، pièce pagre، pièce dentis، pièce dorade sauvage. عندنا thon en pièce، تحبوا نحسبوها en tranche نقسموها. خويا حمزة البارح باعوا الناس. لا لا خويا كمال مالك، راك غلط خويا. ايش اللي لزمك هذا الالزام؟ البيع المشروط هذا ما يصحش، هذا ما نديرش انا عندي. بالك ما فهمتهمش مليح خويا. دي واش تحب خويا، دي واش تحب، يعني درتكم السومه اللي تحبوا، ادوا واش تحبوا. تمام يا خويا، بارك فيك. très bonne pièce. ها شون ليمون خاوتي، والله لا باطل. الغنمي راه ب 200000 وسكالوب ب 95 و 100000. voilà la royale الحضرة متوفره، كريستال، صبوحيه، فريشكا، قلب الحبه. السردين كاين سعيدي، ماشي حاجة fort fort اليوم السردين. شكرا محمد قاريدي، مرحبا بك خويا. محمد سليمان على السلامه، راني في ولاد موسى. لا لا ما العكس، انا espadon bébé البارح وليت مخبي فيه tellement ما صحش خويا. يونس اطلق الماء، حاجة مليحة اطلق الماء، veut dire الحوت ماشي ناشف خويا، فهمت يونس؟ امين كمال يعقوبي. الياس كناري يبارك فيك. كاش كناري الياس؟ انا رحت البارح، رحت البارح تيزي وزو السيد عطاني blanc récessif وعطاني الموزايك، اليوم يبعث لي ال satiné، وصاحبنا راه داي زوج قطوط لا راس كبار ما دار فيها والو. شوف نزيد له يامات قسما بالله وما يوفيش بالشرط تاعو، والله غير نروح نديهم. انا جيبهم لي علينا. شكون هذا؟ تهضر معايا؟ شنو الشرط؟ مازال تهضر على الشرط؟ مازال تهضر على الشرط؟ يا اخي خلاصك عندي الاخر تاع الشهر. يا اخي تفاهمنا احنا شهر deuxième. وين راهو؟ وين راه؟ وين راه؟ ايه صافي وين راه؟ جبت ليه؟ وشكون تدي كاع وين راه؟ واش عطاني pâté فايح جابوا له تم البركة، واش عطيت ليه؟ معليش شوف واش سوا pâté تاعك نخلصك فيه؟ ما ها اصبر، واش سوا pâté تاعك نخلصك فيه؟ دا زوج قطط personne قاعد يحكي على 5 كيلو، 5 كيلو pâté. انا حميده انا نسلكك. شحال معليش شحال يسوى هذاك جديد؟ شحال يسوى هذاك جديد؟ ايه شحال يسوى جديد هذا؟ ما ها صحيح هذاك اللي ياكلو بنادم شحال يسوى؟ ايه شحال يسوى شحال؟ pâté volaille. هذا شحال؟ ماشي pâté volaille خويا، بنتو 100، بنتو 100، بنتو 100، بنتو 100. صافي انت علاش كنت، اسمح لي، علاش كنت تمدوا الخطوط؟ خاوتي سمحوا لي ما سيف الله معها، معليش صافي على اي اساس حمزة la plupart بنتو 100 هو اللي خدموها. معليش على اي اساس تمدوا لي؟ حاشاك retour مدوا القطوط. اوا خلاص retour مدوا القطوط، حاشاك retour مدوا القطوط. هام الاهل راهم شاهدين راهم يضحكوا عليه، قاعد يهدر وجهه صحيح. شحال يسلك من باطا؟ شحال؟ شحال نسلك من باطا؟ اسمع بالبركة اللي حقيقة شحال نسلو 96 و96 خويا، اقسم لك بالله 192 باطا تجيبهم. اسمع نسلك 192 باطا جيبهم، جيبهم، ما كملش فيها حميده، ما كاين والو خاوتنا. ياس كناري عندي satiné خويا. وفضلتوا على الناس كامل، لا كاع كانوا يعطينا القطوط، دا زوج قطوط اقسم بالله غير قلب الحبة كي ولادي في الدار. شوف واش ولا يهضر هذا نكر العشير، هذا ماشي تاع خير والله ما تاع خير. وزيد نقول لك عفسه، عطاني pâté حاجات اللي بدا يضرب باش نبداو القطوط، ماشي باش ناكل اللي خطيتني القطوط. هاي هضر عليه. ال retour جابوا باطل، خلصت فيك شي حاجة؟ ها باش يفهموا الناس، ماشي الناس يسمعوا باه يتفهموا. صلاحية جبت. هاي ال satiné ابيض رخام. هذيك تجي حتى رمضان ان شاء الله، ما نشوفوا 10 اخرى. ان شاء الله خير، الله يحفظك. خليه نديروا كاع نديروا فيديو. ها شفتو؟ عبد السلام، السلام مرحبا. اقسم لك بالله والله غير نريكيبيريهم، ما تقومش بالوعد تاعك غير نريكيبيريهم. ما تديهمش، ما تديهمش. السيد داهم 25 البارح، 25 داهم السيد. راك طولت، عندك عام اللي ديتهم. thon en pièces de prix. هشام ايت عندي حبه، شحال فيها ال thon هذه؟ شحال؟ بص شحال فيها ال thon؟ تفوت فيها 12 كيلو، هذه حسبك 90000 الكيلو اخي، 90000 en pièces. السلام مرحبا، اهلا ça va؟ الحمد لله يا ربي. يا خالتي كنا نحكوا على حميده الجواح، دا دوج قطط personne، من بعد نحطهم بالفوتو في ال page، والله نحطهم بالفوتو صدقوني، وما يحشمش غير نحطهم بالفوتو ونحط فوتو تاعو من تحت. اسمع الله يأجرك على الله وخلاص، هاي رايحة ليها. يخلص عندي العام الاخر 10 خليه. يا عمو ما ربح الشخص. بقى خاصة طول حياته. هذاك صار كبير قال لك شهرين فقير ما دايرش واحد شهر. يوسف طون شحال؟ 200000 كمال بانز، 2000 دينار. 2000 دينار ها اهو. هم والديك اخي متشرفين ربي يحفظك. 2000 دينار ها en tranches. Voilà. بيضة خوتنا الصيادين 100000 البيضة. لا دار لا تشيطة حاضرة متوفرة. يا غبتو يوزن. 28 موسخ وزن. Voilà. Merlan. يلا diminué 120000 merlan. 120. يونس لا نقعدوا في الجزائر كثر خيرها. الله يبارك الحاج، مرحبا. السلام، الله يسهل. سبادون سوما خويا 200,000 خويا الصادق، 2000 دينار، 200,000 حبيبي، 2000 دينار دي سبادون. voilà انا في فيقي في ولاد موسى وفي فرع البركة. نتمتع مع الطفرات تاع الحوت. الله يحفظك الياس، اتهلا خويا. كاش Gloster poster مليحة، كاش موزايك حاجة شابه، كاش satinée سوما شابه، تهلا في خوك. انت en personne serein. خويا حميد الزين، صدقني يا حميده غير نخرجهم لك من عيني. صبرت عليك صبرت عليك، دوك نزيرك مليح. هاي عندي شكاره معمره cachetée، راني ال bon prix فيها. سباك نص سومه، واش جات نص سومه؟ ها؟ هاي 900 انت وجهك صحيح، انا ما نهضرش معاك والله، غادي نحشمك خدام خاوتي. راه نسمعو. وخاوتي خاوتي راح نسقهوى، سمحوا لي وعدكم صايمين، انا ندوخو نسقهوى وزعفني راها تطلع لي السكر. دا زوج قطط personnes والله يا خاوتي، الناس اللي تبيع بدراهم انا ما نبيعهمش، نبيع حتى ب 4 5 ملايين القط، ومن نعطيكم les photos تاعهم تشوفوهم خاوتي. قط blanc، قطة noire، mouchetée شابه و vaccinée وكلش. صح معليش معليش، خليني يشوفوك الناس، يحفظوك الناس. يعرفوني. كي تولد بالك تقول لي مد فلان والله فلان. نعطيك كروكه. احصل بها. خلاص كي تولد مد ابراهيم بدل. ما مش ابراهيم، انا مد ابراهيم، انا مد ابراهيم، ابراهيم مد له بالكروكه. ايه صحيح. voilà هذا خاوتنا، نشوفكم بخير، نقول في live ثاني نناقشوا قضية تاع حميده اللي سرق les قطوط وما حبش يجيب حق الاكل تاع اولادهم، ونولوا في live بعد دقائق ان شاء الله. الله الموفق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.